السلام عليكم ورحمة الله الاخوان والاخوات. المهم السلعة تاع اليوم كاينه هي البركه، ولكن شي حاجة راه مليحه، اللهم بارك. نبداو لكم بالموصل، شي حاجة راس السوق، يلاه داخل هادشي هذا، يلاه داخل كلشي، يلاه داخل. شوفوا معايا باقي بالريو ديالو هانتوما. الثمن ديالو 40 درهم الكيلو اليوم. الموصل راه ناقصه فيه الفلوس، 40 درهم. عندنا الراسكاس 30 درهم الكيلو. عندنا ميرنا، ميرنا مليحة غليظة moyenne هكا، 50 درهم الكيلو. عندنا كابيلا، كابيلا 25 درهم الكيلو، راه فيها رقيقه، يعني فيها رقيقه الناس ديال les commandes، يعني راه فيها رقيقه وفيها ال moyenne، 25 درهم الكيلو. عندنا الصنور غليظ، اللهم بارك، الثمن تاعو 50 درهم الكيلو. شي حاجة تبارك الله، اللهم بارك، الحي الحي الحي، عندنا باقي بالزبده ديالو عندو تبارك الله انتم، 50 درهم الكيلو. عندنا الروكان طري 50 درهم الكيلو. هذا راه الروكان طري، ها هو. شتي الروكان هي الصغيره، ماشي داك الكبير بزاف اللي تيكونوا فيه دوك الجلود من هنا بزايد. شي حاجة راه مليحة نتوما كما تشوفوا معايا، الثمن ديالو 50 درهم. دابا شي حاجة.